وين بنتي يا درية؟ قتلتها. ما في مكان للخدم على سرير الأسياد. حتى وانتي عم توقعي بتضلي شايفة الناس قدامك حطب، خلقوا لحتى يحترقوا بس. إليك عندي خبر ما كتير رح يسرك. حسنية بنتي عايشة وعين الله عليها. شو؟ مثل ما سمعتي، بدور ما نفذت مطلبك، وهالشي من حسن حظك، لأنها لو نفذت ما كنا هلا عم نحكي أنا وياكي. وقتها دم النشواتية كلهم ما كان كفاني.